لا والله بالعكس، العربي احسن الانجليزي. يا زلمة العربي ما حدا حيتابعني. مين ما حدا؟ انا بتابع. هلا هيك عم تسجل؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عبد الرحمن. لا بس انا فكرت حالي صدمنا. لا هيك من بدايتها ما حنصير مشاهير. ما حنصير مشاهير ما هيك. حبيبي شو بدك؟ على كم؟ على كم؟ بدك تروح؟ تهريج على 15. اطلع اطلع ورا. على 15 سم بالله. وين؟ اسمح لك اياها؟ اسمح لي اياها؟ بدك تبز 1500 اذا اخذناها. 1500؟ كل اللي معها 5 ريال ونص بدك. خلاص كوت، خلينا نعرف نسجل هاي القصة. لا ما قصة، قصة بعدين ما عليك. كمل بس حبتين والحب بعدين. حبيبي اهدى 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 شوي اهدى. شو هون؟ حطيت like هون ليك الخشبات والهيك. اسكت اسكت والله بس بس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عبد الرحمن أو لا لا أو عبود. وين الهاي؟ شو هالكلب؟ كلب؟ هي ذيب ولا شو هذا؟ لك هذا لك هذا ثعلب، ثعلب مقصوص اقسم بالله مقصوص جناحه. والله اسمع، والله ما حطلعه. في كلاب وقطع. ابو ابو شو اسمه؟ يا حياتي خايف ما نمت. قلبي خايف قلبي. حلو عسل. توكلت على الله. 1100 1100 1100. لا ما هيك. 1100. تعال تعال. والله ما نمت قوي. سويكي سويكي. اسمه سبوكي. سبوكي؟ هذا سبوكي وانت شو عم تقول؟ سوسكي شو؟ سويكي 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 سويسكي سبوكتي سبوكتي. شبك شبك خايف؟ ما صار لك مثل الجحش عالم تعيط. لك هيك خليت مرجل رجال. شو بعرف انا؟ شارب 1100. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. تعال تعال تعال. روح دري بعيد. روح تعال. ايش عليك؟ تعال تعال يا عسل. الله والله انه حمار هذا لسه صغير. كم؟ شهرين. حمار. تعال تعال شوف شوف. لا ما هيك ما هيك ما هيك هيك بموت. انت مالك عم ترمي حجره. نتف امه. تعال تعال. 1100 بعد. رجعوا رجعوا القفص. لا رجعوا القفص، رجعوا القفص. ماما ولا اخر شيء عندي. رجعوا القفص راح موت انا نفط. تخيل والله. لا شو؟ تراب مي يا مي يا نفط. يمكن وصلنا والله تراب مي. هيك ها؟ لك ما مي هاد يا اخي بارد. والله بارد والله والله. دقيقة دقيقة عم اتخيل هيك ما رمل عادي. امسك امسك شوي انت. ما تقول لحدا ما تقول لحدا. نفط. لا بعد بعد قال لك انا بحسحس بديني. لا نفط نفط. لك يا زلمة يا جماعة. نفط هاد النفط هاد. بس احنا والله تراب بارد. شو هاد؟ والله تراب بارد. والله ما نفط هاد، بس ما مي ولا نفط. يعني هلا بنوصل المي او النفط. باي يلا. 2 و45. يعني هون راح يكون نهايته ولا بدايته؟ نهايته نهايته. بدايته تحت ما بعرف وين. تعال نشوف. حاسب انا هون بدايته؟ بس انت حفرت زيادة فنزل. لا يا اخي اسمع، هيك بيكون بدايته، بدايته من تحت. لك لا لا مو هون مو هون، انا قصدي هون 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 بدايته؟ هون نهايته. ما بعرف بدايته وين، بس شوف انا علمت. جيب قلم مرة ثانية. جيب قلم مرة ثانية. لك ليش؟ لا تقعد تخبث كمان. وين القلم؟ معي. حفرت حفرت هون؟ حفرت زيادة انت، اذا حفرت زيادة بدنا نرجع نحسبها مرة ثانية. ها؟ حفرت زيادة احسن. خلطة ملطة. حفر عادي. طب بدي احفر معاكم. يا اخي لازم مشان تثبت من فوق شبك انت. لازم لازم اغمى من كفي. طيب يا زلمة 30 سم اكثر من هيك شو بدك؟ طيب 30. يعني تاخذ لهم طوله. هل هو مناسب؟ مناسب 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 مناسب. خليني اتاكد من شوي. والله شو؟ قربت. قربت على شو؟ والله انك طبعا. بعيد. شو هون؟ شو اللي جايبه؟ خلي مجد يجرب، تعال تعال جرب. نرجع. لعبات يا حبيبي ما بتعرف. هات اقول لك، هات. والله اني اديت قسم بالله. شوي شوي، ها نشوف. يا هيك. ايوه يا وحش. يعني شيك لي شيك لي على ما في ولا خلل. يلا هلا بدنا نحط المسمار هون من فوق. حبيبي ليش عم ترفعها؟ بدنا نحط مسمار هون، ندقه هلا، بعدين نلفه بالمفك. ايه وين؟ وين؟ يلا نزلها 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 خلاص. شغل شغلكم يا شباب، قصرت ورب الكعبة. يلا ممتاز. ارجع على البيت، ارجع على البيت. على زق. ارجع على البيت، ما ارجع على البيت. هلا بنلفه هيك، ما عم ينلف، بدنا نفك ثاني، نفك هذا ما ظابط. نشوف هذا راح يجيب. لهلا ما وصل، صار له ساعة عم يمشي. يلا بدنا نروح ننشر الثاني هلا، الخشبة الثانية. الطبونة. هلا يمكن صارت 30، جيب متر. يمكن هلا صارت 30، روح جيب المتر من جود هنيك. الاصفر. اجى الشرطة ما بتخالفنا؟ والله ما بعرف. شوي شوي مجد، لفيت كسرت كل شيء، شوي شوي امسكه، امسك المسمار بايدك الثانية، امسك المسمار. ايوه ولفه شوي شوي مشان ما تخرب الحفرة. شو ما اعطوا المسمار؟ ليش المسمار طيب؟ لازم مسمار مشان بدنا نحط حبل بالمسمار للأرض مشان يثبت العمود، يكون مثبت كويس. سنتين هيك الشغل بده صبر. امبارح ساعتين قعدت اشتغل بعز الظهر. حط المي جوا الاسمنت. ليش؟ لانه كيش. شوي ثاني. طلع طلع طلع. اخذت نصهم. طيب اخذت نصهم؟ لا خذ نصهم، بدنا نستخدم كله ترى. طيب بدنا شوي مي كمان. حط زيادة اسمنت وحط زيادة مي.